هي امرأة كان عليها قضاء من رمضان الفائت، وهي الآن حامل لا تستطيع أن تصوم القضاء، وقد تعجز عن الصيام في رمضان القادم. ما الحكم فيها؟ هذه حال إذا كانت أفطرت في رمضان لعذر ثم جاء عذر آخر مثل الحمل والرضاع استمر معها العذر حتى دخل رمضان الآخر فلا إثم عليها ولا حرج، الحمد لله تؤخر القضاء حتى يعني يتيسر لها بعد رمضان الثاني، وهي معذورة شرعا لأنها لم تفرط في القضاء، فاستمر معها العذر لهذا السبب لا حرج عليه إن شاء الله.